جدا. نروحوا مع بعضنا في هذه الفقره. السيد ادريس خوفه، مرحبا بك. الله يبارك فيك، مرحبا بك اختي وصباح الخير. لاباس؟ عليكم. انت هاوي يعني في جمع كل ما هو قديم. كل ما أي هو حاجة قديم. قديمة تحتفظ بها وتخبيها عندك. نعم. عرفني بهذا المعرض اللي عندك، يهبل يهبل. على كل حال اليوم جينا للشروق الله يبارك وجبنا معنا الاشياء ديالنا القديمه. جبنا جزء صغير من المتحف اللي كان عندي الله يبارك في بوروبه. المهم جبنا هادو كتب قراءة تاع الستينات، السبعينات والثمانينات. شوفي الكتب اللي كانوا زمان. يهبلوا. شوفي الصفحة الاولى كي نقراوها الله يبارك: وطني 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 فيه سكني، وطني عندي غالي ثمني، فهو روحي وله بدني، ليعيش حرا طول الزمن، وطني وطني. هادو كتب القراءة اللي قرينا بهم بكري الله يبارك. هذا بصح هذا واش من سنه؟ هذا الثمانينات، هذا قرينا به حنايا. هاوليك. كيما هذا هاوليك، بسم الله، كي نحلوه هاوليك. بصح انا هذا قريت به. مصطفى في الدار، ليلى في مصطفى في المدرسه. مرحبا. انا تاع 93 بصح قريت بالكتاب هذا. الله يبارك، هذا مشى قراو به من 85 حتى الوقت هذا. هذا معرض كان عندنا طقسي هكذا. الله يبارك فيك. بصح هذا يهبل. شفتي؟ شوفوا عمر. وزيد نقول لك حاجه، كاين كراريس ثاني تعود الى الزمن الجميل ايضا من الخمسينات، هاوليك، كيما هذا تاع الامير عبد القادر. بجدول الضرب في والجمع. جدول الضرب، ايوه، هذا يا رائع بزاف. هادو فيهم كراريس بزاف في كل انواع، هاوليك. صح. هارمونيكا. فيهم. ما ديرش. ما ديرش. لا لا، تمشي، يمشوا. وهذا الطبسي ما كاش بيت جزائري ما كاش فيه. هادوما فيهم انواع بزاف هادوما، وكاين هادي، هادوما اشياء تاع وريني العيد. كيفاش تمشي سمحي لي. هذه. كاين اشياء تاع العيد، اعطيني نشوف هاي. تهبل، l'harmonica تاع العيد كنا نشريوها في العيد الصغير. وهذه les poupées هذه. تهبل هذه تاني. سلسل حاجات تمشي في العيد، هاي لك. ماني. poupée تاع البنات هذه. اصلا نعيط لصباح الشروق. وكاين هديه كانوا يجوا من الحج هذو. هذه كانوا يجيو من الحج وما هادو كاميرا تاع الحج. يتخطى. Les caméras تاع الحج. عبالك واش كاين؟ الله. تاع MP3 تاع بكري، MP3 تاع الفيلا زهره. نعم. صالح تشفع على هذه. MP3 تاع الفيلا. هذه تمشي ثاني. هذه استنى. والله غير يعني la génération تاع دركا مساكن ما عندهم والو. وكاينه العملة الجزائريه، كاينه العملة الجزائرية اللي تفضل قاسم. هادوما اللي كانوا قبل وبعد الاستقلال، داير دورو، جوج دورو، هادو اللي فكروا الناس اللي كانوا قبل الاستقلال. عندي حتى ال 100 دينار، حتى ال 100,000، ال 10,000 وال 20,000 الاخرى الله يبارك. عندك يعني oui. كل العملات من 1900 حتى العملة تاع دوكا les collectionneurs. وعندي العملة الورقية اللي كانت قبل الاستقلال وبعد الاستقلال، كيما هادو تاع 64، الزربيه، ال 5000، ال 1000 فرنك، ال 500، كيما هادو الاخرين ال 1000 فرنك وال 10,000، ال 5000، 2000 فرنك. هادو بكري كانوا يقضيوا. قيمه. لا لا، كانت عندهم قيمة الله يبارك. كانوا يقضيوا. كانوا يسواو، لانه علاه؟ كان السنتيم الجزائري يمشي، هاوليك، كان السنتيم الجزائري دورو، جوج دورو، اربعة دورو، الفرنك. انا 100 فرنك هذه نشفع عليها. حنا بكري كانوا كي يعطيونا ال 500 هذيك تحسيها حاجة كبيرة الله حاجة يبارك. كبيرة. زهره. وعندنا هذا ال réveil تاع صباح الشروق. oui. وعندنا ثاني كان بكري la correspondance تاعهم هي البطاقة البريديه، ال carte postale. كانت ال carte postale والبريه. هايديك. البرية هذه صح. هايديك زعما يكتب ما على باليش حاجه، يكتب كاش قصة يبعثها لدارهم ولا هايديك، يدير هنايا ويدير الطابع البريدي هنايا ويبعثها العنوان الشخص اللي راح يبعثها له. فاش يحبس او احبس. صحيح. وكاين هديه بكري تاع الناموسيه، كاين هديه هذا الموبيل. يديروه لداخل هذه المراش هذايا. معرض على بالك عندك معرض. صالح اربح نقول لك. قولي لي. تلعبي كنتي صغيرة. لقيت انا الرحايه تاع القهوه. صالح شا. شنو هذا؟ هذه آلة رش المبيد القديمة. شغل لا، لا، هذه تاع الناموسيه بكري. الصحة. وهديه بكري تاع النفه يقولها. اكدوا لي على المفاتيح هذه. ال lame تاع الحلاقة تاع بكري. هادو مفاتيح الخير والبركه. اسمعي مليح، شوفي نوريك واحد المفتاح الله يبارك، هاوليك. OK. راح نقول لك حاجة وسمعيني. يقول لك ما كانش واحد في الجزائري ولا اي واحد يلقى مفتاح ما يرفضه، صح ولا لا؟ صح. لانه بالنسبة له اول حاجة يقول لك هذا مفتاح الخير والبركه. هذه هي القصة تاع المفتاح، ودائما الانسان شغل يتفائل بالمفتاح حتى يلقى في كل الأرض يرفض. المفاتيح جمعتيهم؟ الله يبارك، عندي، واش نقدر نقول لك انا، الله يبارك، عندي متحف في بوروبا او يجوني الهواة من الوطن ومن خارج الوطن. انا داير اسم، بفضل الله داير اسم في مجال الهوايه. الحمد لله. انا سؤالي تفضل. سؤالي والله حبيت نسالك اول حاجه. تفضل أستاذ. اول حاجة في هذا الشيء كامل، المعرض تاعك كامل، اول حاجة هي اللي خليتها عندك، بديت بها هذا ومازالها في شوف، المعرض تاعك. اول حاجة بديت بها، بديتها وانا صغير، بديتها بالطابع البريدي. عباك نشوف بلي الطوابع هنا. عباك les collectionneurs، شوف، بكري كانت الهواية تاعهم كيما راهم، كانت هواية جمع الطوابع الطوابع. البريديه. راك معايا؟ كانت الناس même زعما تجيه برية للدار يحكم يخبيها. هذاك الطابع البريدي، ينحيه ويخبيه. ومن بعد انا بدات لي شغل هوايه، ومن بعد ولات لي شغف، ومن بعد ولات لي تجاره، الله يبارك. ما شاء انا دوك عايش في مجال الهوايه. ما شاء الله. وشوف، نزيد نقول لك حاجه. تفضل سيدي. انا كي نلقى زعما حاجه، زعما les stylos anciens، هادو كاع ستيلوات قديمه. قدم. راك معايا؟ تاع بكري. حكاية ابا كي نضيف حاجة للمجموعة تاعي، اباك باللي نفرح فرحه ربي يعلم بها. يا الله. والله غير لانه شغل زدت حاجة جديدة في المجموعة تاعي. نفرح. وربما الحاجات اللي انا ربما نستعملوها اليوم، على 10 سنين تولي هي تاني nostalgie، فلازم نحافظوا على كل شيء حاجة تاعنا. لازم نديروا لها القيمة تاعها. يعطيك الصحة سيدي. الله يكبر شانكم والعالم تاعنا جميل جدا. وهذه الكابوسه تانيك في العيد كانت شغل حاجة كبيره. هاي، بسم الله، هاي لك هذه. وريني. وراهي. مانيش كتصوري نتصور. فيه؟ كاين داخل les photos. إيه، الكعبه. لا لا، كاين هذه اللي راهي وراهي الكبيره. كاين الكبيرة هذه. الكعبة وكاين نشوف معك. تفضل. الحجاج وكاين هنا راني في الصفا والمروه. الله يبارك فيك. سنا bloqué. هذا الحجر الاسود. même انا راني نشوف la même chose. ماء زمزم، الركن الابراهيمي، الكعبه. هذه الالات هادو، الاطفال اللي مشاهدوا فينا اليوم راهم في عطله، قول لهم باللي هذه كانت، شفتوا واش راكم تفرحوا اليوم بهذوك les consoles les tablettes. وهذوك les tablettes، حنا كانت هذه لما يجيبها الحاج معاه الدنيا وما فيها. وحاجه هي. كبيرة هذه، شغل راهي حاجة عظيمه، تبارك الله، الله يبارك فيك. شقشاقه هذه. ونقدروا ونزيد نقول لكم نقدروا نبدلوا الفيلم كامل. فيها الفيلم تاعها. بدل فيها واحد الفيلم. ثلاثه. هاوليك نبدل الفيلم ونروح للمنطقة الاخرى. وش هي اقرب حاجة لقلبك؟ مع انه يعني نظن كلش قريب لقلبك، لكن وش الله هي يبارك. الحاجة الاكثر اللي تعزها بزاف؟ انا الله يبارك قلت لك عندي متحف وهاوي في جمع كل ما هو قديم. انا اي حاجة نضيفها جديدة راهي بالنسبة لي حاجة وهل كبيرة. كلش تجمعوا بنفسك ولا عندك اشخاص، يمكن واحد يقعد عنده حاجة قديمة يجي يمدها لك؟ شوفي، بفضل الله عز وجل، قلت لك عندي المتحف تاعي، الله يبارك، نقدر نقول لك عندنا les collectionneurs. كاين ناس شغل عنده اشياء في الدار ما يديرلهاش القيمة تاعها. راكي معايا؟ نعم. يتصل بالناس اللي يحبوا هذا الشيء، يا يعطيها لهم يا يبيعها لهم ب prix معقول. symbolique. symbolique، هذه هي. انا رايحة للمجال تفضلي. التجميل تاع للمعرض. بكري. تفضلي. رايحة للمجال التجميل تاع بكري. شوفوا هذا الشامبوان تاع بكري. هذه القديم. كلها شامبو القديمة هذه. هذه الحياة. وهذه اللحظة تاع زمان تانيك، وهذه الرحايه بكري تاع القهوه. كانت الكاميرا فقط سي ادريس. كاين ناس دير القهوة هنايا، هاي لك ديرها هنا وتنحيها منا هاي. وبكري كاين ناس ما تعرفش انه بيجو كانت بكري هي اللي تخدم الرحيوات. صح. شوفوا، تحبوا كلش على بالي. شوف، نزيد نوريك حاجة بالك ما صح، انا حبيت تعرفهاش. نوري لهم هذه تفضل. parce que اللحظة. يشوفونا بزاف les mamans، اسمح لي برك. تفضلي. شوفوا هذه ال boîte باش يفكركم اللحظة اللحظة تاع تاع بكري. بكري. وهذا الهاتف باش يفكرك. سباك سباك يعيط ستاك ستاك. لا لا، كاين هاوليك هذا يمشي ما شاء الله هذا. وكاينه حاجة نوريها لكم، هذه باش جبتها شغل فيها حكاية كبيرة. هذا ال gaufrette ما كاش اللي ما تفضل سيدي. يعرفوش. الكاميرا فقط يشاهدوا المشاهدين. هذا ال gaufrette ما كاش اللي ما يعرفوش، ونقدر نقول لك كان في اواخر الثمانينات، والله يبارك باش جبته مازال فيه ال gaufrette لدوكا، بصح انسى تاكل. في gaufrette. فيه gaufrette. فيه. بصح ما يتاكلش. لا. ربما. لا، bien sûr، هذه la collection فقط. شحال كان بنين. هذا دايروا المجموعة تاعي، الله يبارك. واو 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 واو. d'accord. وكاين الايزيس تاع زمان هذا. والقرداش. صابون اللي كان، هذا القرداش. واو. وكاين الخلاله، هاي لك الخلاله. هاي هذيك الروح. تبع عليها الخلاله، وكاين المنجل اللي راهو تحته. يلا انا نروح من هنا. هنا هادو كل هضرنا عليهم، يعني احنا رحنا لتما parce que ما لا لا، هضرناش على ادوات هذاك العيد. ال côté. هادو ادوات العيد تاع كيما هادو نواظر، كيما هذه الساعه. بكري بكري الساعة المساسك هذه. بكري. بكري الساعة كانت غير هذه الساعه، شغل اللي يكسب ساعة كيما هذه شغل حاجة oui صح. كبيرة بالنسبة كان التعليم ميكي كاين ثاني، انا الحاجة اللي تذكرتها هذاك الكادر تاع الطفل الصغير اللي يدير هكذا. عندي. شفالو عندك هذاك؟ عندي. عندك؟ شفالو زهرة. اه oui، نشفى عليه، oui. هذيك الزربيه تاع النمر اللي كنا نحطوها. لا لا، هي الزربيه هاي اللي كان جبت معايا شويه، الزربيه هذه جبت تاع مكه. تاع مكه، صح. الله يبارك. كانت في دار ماني هكذا. هذه كانوا يعلقوها في هذه كانوا السور. يعلقوها في في السور، oui. هذه. سبحان الله. وما زالت l'état تاعها جديده. جديد، شوفي ال qualité ولا matière. بكري كانت الناس كي تجي من الحج يجيبوا هذا الشيء، يجيبوا الزرابه. الزرابة، les jouets تاع الدراري. صحيتي، تاع مكه. هادو هما اللي كيروحوا لمكة يجيبوا معاهم هادوما. magnifique. عباك واحد الحنين راهو طلع، واحد ال nostalgie رانا عايشينها. ربي يبارك فيكم. كاين القفه تاع الدوم. رفدها رفدها، القفه هذه تاع زمان ثاني. احنا زهور غربي اللي تحب هذه الامور هذه، القفه تاع الدوم ايه. فيها فيها بعض الوسائل كذلك اللي كان حنا هذه لا لا، قهوة. قهوة تاع زمان هذه. تاع قهوة تاع زمان. بكري. انا جبت اشياء معايا ما قدرتش خاطر البلاطو. الرمانه تاع بكري. الكادنا aussi. يعطيك الصحة، عبالك اليوم رجعتينا لواحد l'époque مليحة وهذا بزاف. الصابون القديم. هذا الصابون تاع بكري، نظن بالك احنا ما نتفكروش بزاف، بصح كاين بزاف اللي كيشوفوا هاد الحوايج يتفكروا beaucoup. شوفي، كاين هذه les dragées، بكري هذه هي les dragées. ها. لو كان تسمى الانسان ياكلها تحصل له يموت من الاخر. لا، تشوفي كبيرة. كبيرة بزاف. حبة بيض هذه. كانت هذه هي les dragées. هذه هي، باش يكون صح. فيها. alors هذه من الثمانينات وحنا محتفظين بها، تسمى شريتها، انا محتفظ بها في المتحف تاعي، تبارك الله. واني حاب لو كان تقول لنا، هل راك تخمم هذا الشيء ولادك من بعدك ولا خاوتك ولا الناس اللي معك العائله، حاب تخليهم هما ثاني هذا الشيء من بعد؟ والله غير يشهد ربي، انا قلت لك الحمد لله رب العالمين انه وفقني، اعطاني المتجر تاعي. ما شاء الله. راك معايا؟ ما شاء الله. انا شوية تعبت في الهواية باش يكون في ولينا علمي. نشوفوا فيه. وعندي المتحف تاعي، راك معايا؟ دوك انايا même اذا ما مديتش ال métier تاعي لولادي، ان شاء الله نمدوا لواحد اخر. وفضل الله، انا ما يخفالكش باللي اللي راهم يجوني للدار، زعما نحكم دورو ولا نحكم بطاقة بريديه ولا نحكم طابع بريدي نمدو كهدية باش الناس تدخل معنا في المجال تاعنا. اول حاجه، عباك الطابع البريدي تقولوا هواية الملوك والامراء. عباك وزد ضفت الناس اللي معاك في المجال، الهواية راهي شغل زايدة ليا، الحمد لله رب العالمين. راك معايا؟ الله يا رب، شكرا الصحة. لك. الله يعطيكم فرحنا الخير. بزاف. الله يكبر يعطيك شانكم. الصحة، شكرا ليك، شكرا. تاع الشمة قال لك هذه. النفه النفه. تاع النفة. اه، النفة. النفه c'est différent. هذه بكري النفه هذه، واش نقدر نقول لك، هذه جدودنا واش يديروا فيها؟ يديروا فيها واحد الحوايج شغل يخدموهم تاع الكرمة هذه، كي يحكموها يديروها في نيفهم باش يعطسوا من النفه، ماشي الشمه. اه d'accord. صحيح. نعم، حنا نشكرك بزاف. انا الله يعطيكم انا الخير. اكثر حاجة يعني قاستني c'est الكتاب vraiment. نورا تحلو. انت ما قريتيش بهذا؟ si، وما لا واش. هذا مصطفى في كلهم الدار. c'est des شغل سيريه oui. يعطيك تاع الصحة الكتب والله. القديمه، الله يبارك بابا فيك. فيك. franchement نورا يعني تحلو شكرا بالبقرة. لك. الله يعطيكم vraiment. الخير، الله.